الأسئلة اللي يسألهم لي الألمان كل عام في شهر رمضان. صايمة أنت اليوم؟ قديش فيه من نهار هو شهر رمضان؟ تقعد 30 يوم ما تاكلش، لا تاكل لا تشرب، 30 يوم كاملين. أنا من رأيي تمشي تفطر، برشا عليك 30 يوم صيام. في بالك حتى احنا عنا صيام، ولكن احنا نصيمو بطريقة مختلفة. نصيمو على حاجة نحبوها، مثلا نصيمو على الشوكولاتة، نصيمو على براونيز، على الجاتو. نجم ناكل بحذاك عادي، ناكل قدامك عادي، نشرب قهوة قدامك. نجم تختم في رمضان، تصيم كل يوم. شبيك فترة اليوم ماكش صايمة؟ أمان اختونا، أمان أمان، ما عادش تسألوني الأسئلة، أمان. Oh my God. ايه على فكرة احنا ما نسألوش معناها a lot على أسئلة دينية لشعوب أخرى. I'm talking about me, I don't do that, but التنهيدة دي تعبر على برشا حاجات. إذا تحبوني نعملها لكم بال version allemande اكتبوا لي في التعليقات.